سيدنا مولانا شيخ أحمد إدريس اجلس. طلب منا أن نجيزكم في صلاة طب القلوب. حضرات يلا صلاة طب القلوب حتى نجيزكم فيها. طبعا صلاة طب القلوب فيها فوائد عظيمة. إن شاء الله بكرة أنتم حاضرين في مجلس ختم نعطيكم ما هي الفوائد لصلاة طب القلوب، لكن الآن نجيزكم فيه. Oke, saya dapat amanah dari Kiai Ahmad Idris Khairani untuk mengijazahkan sholawat Tibbil Qulub. Nanti Tim Motor baca ketika beliau pamit. Ini ada banyak sekali faedahnya. Besok pagi saya akan kupas sholawat Tibbil Qulub ini ke semua jemaah yang ada di sini. Tapi saya ingin ijazahkan sholawat ini untuk semua yang ada di sini. Ya, kita baca bersama-sama nanti, dan nanti saya ijazahkan ketika beliau mengucap qabil tum, kita jawab semuanya qabilna. Saya berikan diterima, kita jawab kami terima. Jawab bahasa Arabnya qabilna, qabil tum. طبعا ما أصيب مريض بما علمنا شيخنا وطلبها سيدي بالإجازة ما تلاها مريض أصيب بوجع 25 مرة إلا وذهب عنه هذا المرض، فنتلوها بنية الشفاء إن شاء الله، شفاء القلب وشفاء الجسد. Ini salawat kalau diulang nggak akan penyakit insya Allah sembuh. Kalau Allah izinkan sembuh. Diulangnya 25 kali sama istri Allah. Ya. Diniatkan dalam bacaan itu syifa, menyembuh segala penyakit, terutama penyakit hati. Insya Allah yang sering mengamalkan, dan ini ada sanadnya, ada ijazahnya, yang sering mengamalkan insya Allah dia clear, bersih dari segala penyakit, terutama penyakit hati. Kalau semua kata hadrah Allahumma salli Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi ala
توصل الصلوات البدرية إن شاء الله. قبلتم الإجازة؟ قبلتم الإجازة؟ طب القلوب، قبلتم الإجازة؟ إجازة صلوات بدرية توسل بها بالرسول وبأهل البدر، قبلتم إجازة؟ الحمد لله. اللهم ببركة جاه رسول الله وبعظم مقام رسول الله صلى الله عليه وسلم، اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا أرحم الراحمين، اجعل يا رب جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تلقي فينا ولا منا ولا بيننا شقيا ولا ضالا ولا محروما. اللهم إنا نسألك محبتك ومحبة رسولك ومحبة أهل طاعتك وذكرك. اللهم يا ربنا ببركة وجاه رسول الله وبعظيم مقام رسول الله اغفر لنا وللحاضرين وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين وارزقنا شفاعة سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم ببركة رسول الله صلى الله عليه وسلم ادفع واصرف عنا الوباء والبلاء والغلا والفحشاء والزلازل والمحن، وأنزل علينا يا ربنا السكينة والشفاء، واجعل يا رب هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظ أندونيسيا واحفظ حكامها وأمراءها وعلماءها وصالحي أهلها واكنفهم بكنفك واحفظهم بحفظك يا أكرم الأكرمين. اللهم أنزل علينا وعلى الحاضرين وخصوصا أهل هذا المسجد مسجد جامع ضحى يا ربنا أنزل عليهم من بركات السماء. اللهم بارك لهم في الأموال وفي الأرزاق وفي الأعمار وفي الصحة والعافية وفي الذرية المباركة الصالحة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يسر لنا وللحاضرين الحج المبرور والسعي المشكور، وارزقنا ويسر لنا زيارة قبر حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يسر لنا أمورنا واشرح صدورنا واشف مريضنا وارحم ميتنا واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا وأنت راض عنا. ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله بها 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 يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. أحسن خواتمنا يا ربنا، دعوناك فاستجب لنا بجاه نبيك وببركة جدنا سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره وببركة الأنصاب والأوتاد والأولياء والصالحين. الفاتحة.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saya minta maaf kalau nggak bisa menerjemahkan dengan baik. Sekali lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sama-sama telah